هنشوفوا الآن خاصية اتصال مركب دالتين. النتيجة ديال هذه الخاصية غادي نتعرفوا عليها انطلاقا من واحد التمرين غادي نديروه اللي نتوما اللي غادي تسولوا انا اللي غادي نجاوب. نفترضوا بانني ما كنعرفش شنو هو مركب دالتين وجيتو نتوما وعطيتوني 3 ديال الدوال. عطيتوني الداله f ل x تساوي x مربع، عطيتوني g ل x كتساوي الكوسينوس ل x، وعطيتوني h ل x اللي كتساوي كوسينوس x مربع. وقلتوا لي بان هاد 3 ديال الدوال ما بيناتهم حتى علاقه، وطلبتوا مني انني نرسم لكم منحنى سي اف سي جي سي اش. انا مشيت ورسمت منحنى الداله اف سي اف اف ل اكس هي اكس مربع، ورسمت منحنى الداله جي نسميه سي جي، جي ل اكس هي كوسينوس اكس، ورسمت منحنى الداله اش اللي هو اش بحيث اش اكس هي كوسينوس اكس مربع. من بعد سولتوني سؤال واحد اخر، قلتوا لي شنو تتلاحظ بخصوص اتصال الدوال اف جي اش. ملاحظتي بخصوص اتصال الدالة اف جي و اش. منحنى الدالة اف عبارة عن منحنى متصل، كنستنتج بأن الدالة متصلة على مجموعة تعريفها. مجموعة تعريف الدالة اف هي ار، انا ما رسمتش لكم ار كلها وما يمكنش لي نرسمها وحتى حد ما يقدر يرسمها، ولكن كنعرف بأن اف ل اكس تساوي اكس مربع هي دالة حدودية ومتصلة على ار، ممكن لي نستنتج انطلاقا من المنحنى بأنها دالة متصلة. مشيت شفت منحنى الدالة جي ل اكس اللي تساوي كوسينوس اكس، ولاحظت بأن المنحنى عبارة عن خط متصل، واستنتجت بأن الدالة متصلة. نفس العملية قمت بها بالنسبة للدالة اش ل اكس اللي تساوي كوسينوس اكس مربع، عندها منحنى متصل، استنتجت بأن الدالة متصلة انطلاقا من المنحنى. رجعت لعندكم بالجواب ديالي وقلت لكم بأن الدوال اف و جي و اش متصلة كل وحدة على مجموعة تعريفها. على نقدم مزيان اف متصلة ندير هنا على دي دو اف، و جي على دي لي جي، و اش على دي لي اش. مزيان، نجحت في السؤال الثاني. زدتو سولتوني سؤال ثالث، قلتوا لي نحدد لكم مجموعة الانطلاق ومجموعة الوصول، مجموعة الانطلاق ومجموعة الوصول ديال كل دالة من الدوال اللي عندنا اف و جي و اش. الدالة اف كتنطلق من ار، والاعداد اللي تتعطينا تنتميو ل ار بلس، اعداد موجبة. الدالة جي كتنطلق من ار وكتعطينا اعداد في المجال ناقص واحد واحد. والدالة اش كتنطلق من ار وكتعطينا اعداد في ناقص واحد واحد. مزيان، نعاود نكتبهم هنا لاننا غادي نحتاجوهم. اف تنطلق من ار نحو ار بلس،
جي من R نحو ناقص 1 و H من R ناقص 1 والكل إكس ستعطينا كوسينوس إكس مربع. مزيان، من بعد نتوما درتو واحد العملية خفيفة، هادي سميتوها إي وهادي سميتوها جي، و R بلس بطبيعة الحال هي F ل إي. مزيان، زدتو سولتوني واحد السؤال واحد آخر، قلتو لي شنا هي العلاقة ما بين F ل إي و جي. واخا F ل إي هي R بلس و جي هي R بلس ضمن R إذن F ل إي ضمن جي، F ل إي ضمن جي. مزيان، إذا نتوما في هذا المستوى قلتوا لي بأنه السر والمفاجأة هو أن الدالة H ل X اللي كتساوي الكوسينوس X مربع ما هي إلا جي غون F ل X، وبالتالي الآن يمكن لنا نوصلوا للنتيجة ديال الخاصية اللي هي أنه إلا كانت الدالة F متصلة والدالة G الدالة F متصلة على I والدالة G متصلة على G، وكانت نسميو هذه 1 2 وكان F ل E ضمن G، فإن النتيجة فإن H متصلة على I. هذه هي الخاصية، أنا غادي نصيغها الآن. خاصية لتكن F و G دالتين عدديتين. F متصلة، نقول هنا إذا كانت F متصلة على E و G متصلة على G و F ل E ضمن G، فإن G غون F متصلة على E، متصلة على مجموعة انطلاق الدالة